الفيديو بتاع النهارده يا جماعه عن الخذلان، عن الوجع، عن كسر الخاطر، عن حاجات كتير بنقابلها من علاقتنا مع الناس. علاقتنا مع الناس ازاي؟ يعني مثلا انت ليك صديق عمرك، انت ليك صديقة عمرك، انت ليك حد قريبك، حد زميلك في الشغل، حد عشرة عمر، بينكم وبين بعض عيش وملح، بينكم وبين بعض مواقف كويسة. ايا كان بقى، انت شايفه مصلحة، هو شافك مصلحة، بس في عشرة وفي سنين بتحكم عليك انت وهو كأصدقاء أو كأصحاب. أنت ليك عيوبك، هو ليه عيوبه، لكن الصميم والأساس هنا في صداقة، في أيام اتقضت، في أوقات كانت جميلة، في حق عليك وعليه. بس في الآخر خالص ممكن أنت غلطت، هو غلط، صاحب عمري هو غلط، أنا غلط، إحنا الاتنين غلطنا. هو تجاهلني، هو سابني، هو دخلت كلمته وترجيته على الواتس، اخويا انا محتاج لك، احنا ملناش غير بعض، رد عليا وانا مش محتاج لك ومش عايزك، ويلا سلام، وراح عامل لك بلوك. ولو نفرض عن كمية الوجع، عن كمية الظلم، عن كمية كسر الخواطر. ايوه فعلا، انت موجوع، انت مخذول، انت اتظلمت، انت ما تستحقش كده. انا معاك في كل ده، بس تعالى تعالى لما اقول لك حاجة، طب ما توحد الله، طب ما تصلي على الحبيب كده وتوحد ربنا. انت مش مسلم؟ صلي على الحبيب. طب ما تسيب الحاجات دي كلها لربنا سبحانه وتعالى، ما تسامح من قلبك، سامحه. ما تدخلش الشيطان ولا تخلي النفس بتاعتك تبقى أمارة بالسوء. ده انا هعمل، ده انا هسوي، ده انا مش عارف ايه، ده انا مش هكلمه تاني خالص، ده انا هرد له البلوك 10، ده انا هعمله بلوكات في كل مكان. ما تعملوش بلوكات يا سيدي، سيبه. لما يكلمك مش عايز ترد عليه، ما تردش عليه، ياك بالشهر ما تردش عليه عادي، مش مشكلة. اعتذر وعرف بغلطه، عادي، اقبل اعتذاره، مش مشكلة. بس العلاقة بتتأثر. الخذلان يا جماعة وكسر الخواطر، الاعتذار ما بياكلش معاه. يعني تقول لحد بعد ما تكسر بخاطره وما تدوش قيمته، او توجعه او تظلمه او تيجي عليه معلش حقك عليا، لا لا، العلاقة بتتأثر. لو في مسائل مادية بينكم وبين بعض، او مواقف، او ان انت كنت بتقف جنبه اوقات، او هو بيقف جنبك اوقات، او مثلا انت ما كنتش بتستحمل عليه اي مشكلة يبقى هو فيها، اي وقت هو محتاج لك انت ما تتأخرش عنه في حاجة، بتبقى تسأل عليه دايما. الحاجات دي كلها بتتأثر، الحاجات دي كلها بترجع. لكن احنا بنتكلم انت كمسلم تسامح، سامح اللي خذلك. احنا مش مخلدين، احنا قاعدين عايشين على الدنيا يومين وهنمشي. مش هتعرف تعمل صاحب عمر تاني، مش هتعرف تلاقي انسان كويس في حياتك تاني. لما يبقى في حياتك انسان كويس حافظ عليه، لان الناس دي لما بتمشي ما بترجعش تاني. الناس دي لما بتتغير مهما حاولت معاها خلاص بتاخد قرار. لما بتتغير حتى، يعني لما علاقتك بيها بتتأثر، ما بترجعش علاقتك بيها زي الاول، بتبقى غريبة عنها. ايوه انا عارفك انت موجوع والله، عارفك ان انت سرحت معايا ومع الفيديو، وحاسس ان انت مظلوم قوي، وحاسس ان انت مظلوم قوي من اخوك او من قريبك او من صاحب عمرك اللي كلت معاه عيش وملح، اللي حلفت على المصحف انت وهو ان تفدوا بعض بالروح. عارفك وحاسس بيك والله، بس سامح لوجه الله يا اخي. سيب الخذلان وسيب الوجع ده وسامح لوجه الله. سامحه كده، قول بينك وبين نفسك انا مسامح فلان يا رب، مش شايل منه. هو خذلني، هو ما قدرنيش، هو جه عليا، هو ظلمني، بس انا مسامحه. ما تدخلش الشيطان. ولو جه يسلم عليك سلم عليه، لو قال لك تعالى نقعد على قهوه اقعد مع القهوه عادي، بس خليك صامت، ما تعاتبش، ما تخشش في عتاب معاه. ما تقولوش انت ما قدرتنيش، انت ظلمتني، إيه انت جيت عليا، انت عملت، انت سويت. ما تقولش الكلام ده كله. ما تقولش. هو من نفسه جه اعتذر لك عادي، اعتذر، اقبل اعتذاره، وقول له اربع كلمات، قول له احنا مش باقيين على الدنيا، وانا مش هلاقي صاحب عمر زيك، واحنا يومين وهنمشي وهنسيب الدنيا، مش مستاهله ان احنا نكره بعض. ولما يحتاج لك يا سيدي في اي حاجه، انسان عادي اصبح انسان غريب عنك عادي. انت بتسامح لوجه الله مش عشان الاشخاص. انت بتسامح لوجه الله، والقازمين الغيظ والعافين عن الناس، بتسامح لوجه الله. الخذلان والوجع اللي جواك بتفوض الامر لله. قول وافوض امري الى الله. فوض امرك لله في الخذلان وفي الوجع وفي الظلم اللي انت ظلمته، وفوض امرك لله، وما تدخلش الشيطان بينك وبين اي حد، وما تخصمش حد. تجنب، تجاهل، كأن مش موجود. اللي بيمشي بربنا بيعوضك بالاحسن منه، عشان انت كل حاجه بتعملها فين؟ لله وفي وجه الله. حتى الاشخاص نفسهم تمشي معاهم لله في وجه الله، فخلاص ربنا يعوضك بالاحسن.